كان في ملكة لإنجلترا اسمها إليزابيث الأولى، وكان لقبها العذراء لأن هي ما اتجوزتش أبدا، وهبت حياتها لدولتها والإصلاحات الخاصة بالدولة بتاعتها. تموت إليزابيث الأولى وهي ممهدة الطريق لسيادة إنجلترا علشان تكون في المستقبل سيدة البحار، وده بالظبط اللي تحاول إن هي تعمله إليزابيث الثانية لبلدها إنجلترا والاستمرار العيلة الملكية. تعالوا بقى نتعرف على حياة الملكة إليزابيث بشكل أكبر في قصة إنسان النهاردة. بس قبل ما نبدأ يا ريت ما تنسوش تعملوا سبسكرايب للقناة وتفعلوا جرس الإشعارات عشان يوصلكوا كل جديد، وتعملوا لنا لايك علشان ده بيدعمنا للاستمرار، وتكتبوا لنا تعليق تحت عن رأيكم في الحلقة والحلقات اللي عايزين نعمل عنها. يلا بينا. علشان نحكي اي قصة لازم ان احنا نرجع لاحداث قبليها مؤثرة جدا على القصة دي، وطبعا زي ما اتعودنا كان جورج الخامس ملك انجلترا وعنده ادوارد والبرت. كان ادوارد هو ولي العهد بتاعه، كان اجتماعي وقيادي وكان عنده لسان قادر على الارتجال والتعبير احسن من اي حد، علشان كده كان من المؤكد ان الملك هيروح عليه على طول. على عكس كده الامير البرت كان هادي وساكت اغلب الوقت، كان بيعمل دوره وبيشيل المسؤولية في هدوء، ما كانش عنده القدرة الخطابية زي اخوه. بس المهم البرت يتجوز الليدي اليزابيث ويخلف منها واحدة اسمها اليزابيث على اسم امها، وهي دي الملكة اليزابيث، وده كان سنة 1926 بالظبط 21 ابريل. وبعد كده في سنة 1930 يخلف بنت تانية اسمها مارجريت. كانت اليزابيث هي في نظر ابوها البنت المسؤولة والحكيمة، اما مارجريت فهي كانت اخر العنقود ودلوعة العيلة والمشاغبة. تعيش اليزابيث حياتها عادي كأميرة بس خارج الاسوار القصر الملكي، حياة هادية وبتتعلم في البيت هي ومارجريت. تشوف بقى عمها اخد الحكم بعد موت جدها في يناير 1936، بس قبل ما السنة تنتهي في ديسمبر 1936 يقرر ان هو يتنازل عن الحكم كأول ملك انجليزي يعمل كده، وده علشان هو كان بيحب واحدة امريكية بس كانت مطلقة، وده ما كانش ينفع ان هو يتجوزها لان البروتوكول الملكي بيقول ان ما ينفعش الملك يتجوز واحدة مطلقة، لان هو في نفس ذات الوقت هو رئيس الكنيسة الانجليزية ويتنازل عن الحكم علشان ان هو بيحب. اما بقى بالنسبة لألبرت يتعين على طول ملك على انجلترا ويحول اسمه لجورج على اسم ابوه جورج الخامس علشان يكون جورج السادس. هو زي ما احنا عارفين وقلنا مش زي اخوه عنده القدرة على الكلام، بس يقعد يتدرب لساعات، كان بينهار من كتر الضغط، بس هو كان عنده مسؤولية وحاطط ده في باله، وفضل يعافر لغاية ما قدر ان هو يعمل خطاب ويقوله على الجمهور. ومن هنا تاخده اليزابيث قدوة ليها وتدخل انجلترا في حرب عالمية، ويودي اليزابيث ومارجريت على قلعة ويندسور بعيد عن قصر بيكنغهام، وده عشان ما يحصل لهمش اي حاجة. وهو واليزابيث مراته فضلوا ان هم قاعدين في قصر بيكنغهام، وحصل قصف مرتين من الالمان على القصر بس هم نجوا. شعبيته زادت اكتر بان هو ما خرجش بره البلد وفضل في قصر بيكنغهام، وغير كده كمان هو ما خرجش اي بنت من بناته بره انجلترا، كان بينزل المستشفيات يشوف المرضى، وده زود من شعبيته اكتر. وعلشان كده اليزابيث قررت ان هي تعمل دور لانجلترا ونزلت في الجيش كمتطوع، وده قبل ما تنتهي الحرب العالمية الثانية بكام شهر، بس يشوف الشعب الملك قد المسؤولية، واميرة وولية العهد اللي جاية قد المسؤولية زي ابوها برضه. وفي 20 نوفمبر 1947 يحصل حفل جواز في انجلترا، اليزابيث هتتجوز الامير فيليب اللي هو في الاصل قريبها بس من بعيد، هو ابن العائلة الملكية اليونانية اللي سقطت، وبرضه حفيد الملكة فيكتوريا. زي ما احنا قلنا وعرفنا في حلقة الملكة فيكتوريا ان ولاد الملكة فيكتوريا اتجوزوا من الاسر المالكة الاوروبية، علشان كده نسل الملكة فيكتوريا انتشر في قارة اوروبا كلها. المهم اتخلف منه تشارلز وان واندرو وادوارد. كانت شخصية اليزابيث قديمة في التربية، كانت بالنسبة للبيت الانجليزي محافظة وشديدة، وده كان العادي طبعا بالنسبة للبيت الانجليزي كأم وربة بيت. بس سنة 1950 تتدهور صحة ابوها فتقوم بالاعمال بدل عنه وتروح الزيارات الرسمية عنه. وفي سنة 1952 كان في رحلة رسمية لكينيا، وهي هناك تعرف ان ابوها مات 6 فبراير، ترجع على طول على لندن وتعلن الحداد على والدها وتنعزل 3 شهور. وطول العدة دي هي كانت بتحاول ان هي تجهز حفل التتويج بتاعها اللي هو بعد سنة، ويستمر التدريب ده لمدة سنة كاملة، ويحصل 2 يونيو 1953 التتويج لإليزابيث كملكة على انجلترا في دير ويست مينستر، والحفل ده يتذاع على التلفزيون كأول مرة تحصل في التاريخ. هي بقى كملكة انجلترا فهي دورها شرفي او رمزي، اما رئيس الوزراء بتاعها هو اللي بيحكم. وزي ما احنا عارفين مصر استقلت رسميا بمعاهدة 1954 من انجلترا، بس قناة السويس ما زالت تحت تصرف الانجليز. بس يحصل توتر سياسي بين عبد الناصر ورئيس الوزراء الانجليزي، وعبد الناصر ياخد
قرار تأميم قناة السويس، وبعد كده يحصل العدوان الثلاثي على مصر اللي تشارك فيه القوات الإنجليزية. وبعد مقاومة كبيرة جدا من سكان مدن القناة وخاصة بورسعيد تنسحب قوات الملكة إليزابيث من مصر. مش بس مصر اللي استقلت، لا دول كتيرة جدا استقلت عن إنجلترا، وبدأ حجم الإمبراطورية الإنجليزية يقل. بس إليزابيث كانت ذكية، فهي حاولت إن هي تجذبهم من خلال الاتحاد بتاع الكومنولث اللي كان معمول سنة 1931 ورئيسته هي إنجلترا. اتحاد الكومنولث هو اتحاد عملته إنجلترا علشان تجمع فيه الدول اللي استعمرتها قبل كده، وتبدأ تعمل رحلات مكثفة وزيارات طويلة جدا من لندن لكل دول الكومنولث، وتروح استراليا وتروح مالطا، وبعد كده تروح رحلات طويلة جدا حول العالم علشان تتذكر إليزابيث كأكتر ملكة تسافر حوالين العالم. أما بقى بالنسبة لعائلتها فكان عندها أخت اللي هي مارجريت زي ما قلنا، كانت بتحب حارس عندها وده كان برتبة ضابط، بس المشكلة إن هو كان مطلق. طلبت إليزابيث منها إن هو يطول مدة التعارف، والصحافة طبعا طلعت على العيلة الملك كل شراسة بسبب إن الأميرة هتتجوز واحد مطلق. في الآخر تطلع الأميرة مارجريت وتقول إن هي فصلت الخطوبة وفصلت فترة التعارف ومش هتتجوزه خالص، وتتجوز من مصور فوتوغرافي وتخلف منه ولد وبنت، بس تطلق سنة 1987. وطلاقها ده يعمل دعاية سيئة للعيلة الملكية، بس إليزابيث تحاول إن هي تشتت الانتباه عن الموضوع ده وبالتدريج يهدى الموضوع. الثمانينات بقى كان فترة جديدة جدا على الملكية، زي ما شفنا كان في طلاق بس كان في أشهر جواز حصل لعروسة وهو جواز الأميرة ديانا سبنسر، واحدة أرستقراطية هتتجوز ولي عهد إنجلترا الأمير تشارلز. إليزابيث كانت فرحانة جدا بده، لأن ديانا كانت في نظرها بالنسبة للأول خالص كانت البنت المثالية اللي في المستقبل ممكن تكون الملكة بتاعت إنجلترا. بس يحصل توتر ما بين إليزابيث وديانا، والتوتر ده يفضل مستمر وبيطلع على فوق، والعيلة الملكية تشوف ديانا إن هي ممثلة لأن هي بتمثل بمرض البوليميا. بس المهم يجي خبر تاني سعيد للعيلة الملكية، وهو زواج أندرو من واحدة اسمها سارة سنة 1986. بس تيجي بقى سنة 1992 بكل الكوارث على إليزابيث والعيلة الملكية، يحصل الطلاق أو الانفصال بمعنى أصح بين سارة وأندرو، ويحصل كتاب شهير جدا للصحفي اللي بيتكلم فيه عن حياة ديانا الخاصة والخيانات المتكررة لتشارلز لديانا، وإن إليزابيث كانت شايفة إن ديانا بتمثل بمرض البوليميا. واللي ما يعرفش مرض البوليميا هو مرض صاحبه بيخلي الإنسان ياكل، وبعد ما ياكل بشكل كبير جدا يروح ويجبر نفسه على ان هو يرجع الاكل اللي هو كله. علشان كده كنا بنشوف الاميره ديانا كانت خاسه جدا، ده غير الطلاق بتاع بنتها آن اللي حصل سنه 1992، ويحصل انفصال ما بين ديانا وتشارلز. ويجي بقى الحدث الكبير، حريق قلعة ويندسور. القلعة دي هي بترمز للملكية لأن اللي بناها هو ويليام الفاتح أول ملك لإنجلترا، فشافت فيها إليزابيث الحريق ده حست إن الملكية هتنهار، وقالت إن فلوس التجديد دي هتروح على الضرايب اللي هيدفعها الشعب. رفض الشعب على طول، فهي على طول تفتح قصر بكنجهام كمتحف مفتوح سنويا ولفترة معينة علشان الفلوس بتاعته تغطي الإصلاحات بتاعة القلعة. مع إن في سنة 1992 يختفي العدو الرئيسي للرأسمالية هو الاتحاد السوفيتي وتتفكك رسميا، بس السنة دي كانت أصعب سنة تعدي على إليزابيث. وتيجي بعد كده سنة 1996 اللي ما تقلش صعوبة عن 92، فيها يحصل طلاق ما بين تشارلز وديانا والطلاق يكون رسمي، وهكذا الطلاق مع سارة وأندرو. وده يخلي الجمهور يشوف العائلة الملكية غير مسؤولة، بالذات لأن هم كانوا متعاطفين مع ديانا. وفي سنة 1997 وفي نفق في فرنسا تموت الأميرة ديانا، وهنا يحصل هجوم على إليزابيث لأن هم شافوا الأعلام بتاعت إنجلترا على قصر بيكنجهام محدش رخاها كحداد على الأميرة ديانا. بس هو بالنسبة للملكة إليزابيث هي ديانا أساسا مش من العائلة الملكية، هي تم الطلاق أساسا. وهنا بقى تكتر الشائعات ويتقال إن تشارلز وإليزابيث هما الاتنين مشتركين في موت ديانا. وهنا تضطر إليزابيث تسمع كلام أمها ورئيس الوزراء بتاعها وتعمل ولأول مرة جنازة رسمية لواحد من خارج العائلة الملكية اللي هو ديانا. ولما يعدي النعش بتاع ديانا تنحني إليزابيث، وفي سنة 2002 تموت أمها في عمر 101، وهكذا أختها بعد سكتة دماغية. تحزن عليهم جدا. وفي سنة 2005 تسمح بجواز تشارلز من كاميلا، مع انها كاميلا دي اساسا في الاصل مطلقة. وهنا يحصل دعاية سلبية للقصر الملكي، ده غير التعاطف مع ديانا اللي ماتت. اما بقى في 2011 شافت في كيت ميدلتون واحدة مسؤولة وكانت فرحانة بالجواز ده جدا، بجواز حفيدها ويليام. وهكذا في 2018 كانت فرحانة بجواز الامير هاري من ميجان، بس هي كانت ممثلة وغير كده كمان هي كانت مطلقة، بس حاولت ان هي تتكيف مع روح العصر. اما بقى في 2020
يستغنى هاري عن دوره الملكي، وده علشان مراته ميجان. الجمهور يربط ما بينه وما بين عم إليزابيث إدوارد الثامن. بس الوضع كان مختلف عن إدوارد، لأن هو لما انسحب وضح إن كان في اضطهاد للعيلة المالكة لميجان، وده على حسب كلامه. وفي 2021 يموت الأمير فيليب جوزها. تحاول إن هي تصمد في وش كل الكوارث اللي بتحصل في وشها دي، بس في 2022 يتم الإعلان عن خبر وفاتها رسميا. زي ما شفنا إليزابيث الأولى والثانية وهبوا حياتهم لخدمة دولتهم. الأولى تفرغت تفرغ كامل لإنجلترا علشان تحكم بإيد من حديد، أما التانية خلت إنجلترا زي قصص الخيال اللي بتتحكي قبل النوم، كله عارفها وبيحبها. وبس كده، لو عجبتكم الحلقة ما تنسوش تعملوا سبسكرايب للقناة وتفعلوا جرس الإشعارات عشان يوصلكوا الحلقات الجديدة. مع السلامة.